السلام عليكم. في هذه الفيديو غنشرح لكم لا ديمارش دو كالكول ديال لي كو، يعني في لا كونطابيليتي اناليتيك كامله شنو هما لي زيتاب اللي خصنا نتبعوهم باش نمشيو من ديبار حتى نوصلوا للريزولتا اناليتيك. حنا كنعرفوا علاش كتعمل لا كونطابيليتي دون لونتربريز، يعني لا كونطابيليتي سي بور لي كالكول بور لي كونت ايتترا. هذه بالنسبه للكونطا جينيرال. لا كونطابيليتي اناليتيك سي اون كونطابيليتي دو جيستيون، يعني اكطوالمون كتسمى لا كونطابيليتي دو جيستيون. علاش؟ اون جيستيون راسيونيل، تسيير معقل كيتبنى على لابليكاسيون دي ميثود دو لا كونطابيليتي اناليتيك. اذا اون سوسيتي بور كيل ريوسيس لا جيستيون ديالها وتكون ان بو معقلانه خاصها ضروري تكون كتابليكي لي ميثود دو لا كونطابيليتي اناليتيك. اذا لوبجيكتيف فينال من كونطا اناليتيك سي دو déterminer les coûts de l'activité ديالنا، les coûts ديال les produits ou services fabriqués et vendus باش نعرفوا فينالمون هاد لا سوسيتي البرودوي والمارشانديز والسيرفيس اللي كتبيعو واش كيخلي له واحد لا رونطابيليتي او لا. واذا كانت كتعمل بليزيور برودوي، شاك برودوي فابريكي اي فوندو شحال كيخلي له في لا رونطابيليتي، وشكون هو لو برودوي لو بلو رونطابل بور لونتربريز، شكون هو لو موان رونطابل بور بروندر لي ديسيزيون نيسيسير باش برودوي اللي كيخلينا نربح بزاف نزيدو نديفلوبيوه ونزيدو فيه باش يخلينا نربح كثر، واللي ما كيخليش يربح نغوميديو هذا المشكل ونكوريجيو ناخذ لي زاكسيون كوريكتيف نيسيسير باش نصلحوا المشاكل اللي عندنا ونعملوا واحد لا جيستيون ديالنا مبنيه على لي ديسيزيون ديالنا كاملين يكونوا مبنيين على لي ريزولتا دو لا كونطابيليتي اناليتيك. اذا لوبجيكتيف من كونطا اناليتيك يكون هو دو كالكولي لو ريزولتا، وبور كالكولي لو ريزولتا كاين واحد لي زيتاب، دونك اون ديمارش précise à suivre. Le coût complet, bien sûr, c'est différent. Le coût partiel, c'est différent. Le coût par activité ou l'activité based costing ou la méthode ABC, c'est différent. Donc, tout type de méthode a une démarche. غنمشيو دابا نبداو بميثود ديال الكو كومبلي. شنو هي لا ديمارش جلوبال، لا ديمارش جينيرال دو كالكول du coût et du résultat analytique. اول حاجه كنبداو بها دونك لا كونطابيليتي اناليتيك باش نحسب فيها لو كو لو ريزولتا. كنبدا من أول حاجة هي établir le tableau de répartition des charges indirectes. شرحت لكم في la vidéo précédente شنو المعنى ديال la répartition des charges indirectes selon la méthode centre d'analyse ou les sections analytiques. La société كيكونوا عندها les charges directes ou les charges indirectes. Les charges directes qui affectent directement le coût selon des méthodes de calcul simples, quantité, prix unitaire total. بالحق les charges indirectes qui posent un problème de répartition. إذا كنعملوا لهم la répartition selon le tableau de répartition عاد نقدروا نامبوتيوهم dans le coût ديالنا. إذا أول حاجة كنبداو بها tableau de répartition des charges indirectes. ملي كنعملو tableau de répartition des charges indirectes موراها l'étape suivante على حسب le cycle d'exploitation de l'entreprise. شنو هو le cycle d'exploitation؟ هو l'ensemble de l'activité de l'entreprise، les étapes ديالها، les phases ديالها. la société ملي كتصنع واحد برودوي وتبيعو، la société industrielle شنو كتكون عندها؟ les étapes d'exploitation ديالها شنو هما؟ achat, production, vente. إذا في l'achat غتحسب الكو d'achat والبرودكسيون غتحسب الكو de production والفونت غتحسب الكو de revient. إلا كانت une société commerciale يعني شنو هي l'activité ديالها؟ l'achat et la vente. في l'achat كتحسب لو كو d'achat، في la vente كتحسب لو كو de revient، يعني عندها جوج ديال لي تيب دو كو. إذا كانت une société de service كتبرودوي واحد السيرفيس بحال لي بنك بحال لي زاسيورونس بحال لي سوسيتي دو ترونسبور لي سوسيتي دو بوبليسيتي كيبيعوا ان سيرفيس. هاد لو سيرفيس كنعملوا له لو كو ديالو اللي هو لو كو دو برودكسيون ديال هاد السيرفيس، لي شارج اللي كيجيونا من لا برودكسيون ديال هاد السيرفيس، وكنحسبوا لو كو دو ريفيان. يكونوا عندهم جوج لي كو. اذا لو سيكل لو بلو كومبليكي هو لو سيكل دو لونتربريز اندستريال اللي فيه لاشا لا برودكسيون اي لا فونت. دونك عنده ثلاثه د لي كو، ولا ديمارش ديالو يعني هي اللي بزاف مهمه. الا عرفنا هاد لا ديمارش جلوبال في لي كا ديال لونتربريز كوميرسيال و دو سيرفيس سي لا ميم شوز. اذا ليتاب سويفونت شنو هي؟ لو كالكول ديال لو كو d'achat، لو كو دو برودكسيون، لو كو دو ريفيان تنوصلوا للريزولتا اناليتيك. دونك كنحسبوا اول حاجه لو كو d'achat. on doit calculer le coût d'achat. calcul du coût d'achat des matières premières. les matières بصفه عامه matières et fournitures اللي كنحتاجوهم في لا برودكسيون ديالنا. لو كو d'achat كيفاش كيتحسب؟ هو les charges directes d'approvisionnement plus les charges indirectes d'approvisionnement. ملي كنحسب لو كو d'achat
لي ماتيغ بروميير اشتي شنو كنعملوا بهم؟ كنشريوهم كندخلوهم للستوك. اذا اون فوا كيدخلوا للستوك كنجبروا واحد لا سيتوياسيون ان لا ماتيغ بروميير اللي شرينا دابا ملي كتدخل للستوك كاينه اون اوتر ماتيغ بروميير في حاله بالحق مشريه بان بري ديفيرون. الا كان عندها لو ميم بري لا ماتيغ بروميير اللي مشريه واللي مستوكيه بلو ميم بري ما كيتطرحش مشكل كيتطرح لوغسكو لا ماتيغ بروميير اشتي ديجا كتجبر واحد لا ماتيغ بروميير اخرى في الستوك منزله وعندهم دي بري ديفيرون. يعني انا مثلا لا ماتيغ بروميير هي التيسو شريت التيسو ب 20 درهم لو متر. انا سوسيتي دو كونفيكسيون لا ماتيغ بروميير ديالي هي التيسو شريت لو تيسو ب 20 درهم لو متر. ملي دخلت للستوك ديجا عندي شي حاجه ديال الثوب باقا مستوكيه ديال لو تيسو حتى هي مشريه مثلا ب 15 درهم لو متر. اذا هاد لو تيسو اللي شريت مع التيسو اللي عندي مستوكي سي لا ميم ماتيغ بالحق لي بري ديالهم سون ديفيرون. شنو خصني نعمل؟ خصني نعمل لهم لانفونتير باش كنعمل واحد ليفالواسيون لا كونتيتي توتال اللي عندي في ستوك اللي غندخلها في برودكسيون. علاش؟ حيت ديك لي ماتيغ اللي غادي يدخلوا للستوك هما اللي غيخرجوا باش يمشيو لا برودكسيون. اذا ملي غيدخلوا للستوك يخرجوا يمشيو لا برودكسيون خصنا نكونوا فيه عارفين شحال لو بري اللي غنحسبوا لهم باش نعرفوا شحال غنحسبوا لو كو دو برودكسيون ديالنا بار لا سويت. دونك ابري que les matières premières sont achetées وحسبنا لهم لو كو داشا ديالهم كيدخلوا للستوك. اذا ليتاب سويفونت خصنا نعملوا l'inventaire du stock. هاد l'inventaire علاش؟ pour évaluer les sorties du stock. ديك ستوك اللي غادي لي كونتيتي اللي غيخرجوا لنا من ستوك خصنا نعرفوا لهم لا فالور ديالهم évaluer les sorties du stock. هذا علاش كنعملوا l'inventaire. هاد لي sorties du stock فين غيمشيو؟ دونك هاد السلعه غتدخل ستوك من بعد غادي نعملوا لها لانفونتير وغادي تخرج. ملي غتخرج من ستوك فين غتمشي للبرودكسيون. اذا في هذه المرحله غنحسبوا الكالكول دو كو de production. شنو le coût de production؟ هو les charges directes de production زائد les charges indirectes de production. يعني هنايا ملي قلنا لو كو داشا شارج ديريكت دابروفيزيونمون يعني لو بري داشا ديال هاد لا ماتيغ بروميير و لي شارج انديريكت مين كنجيبوهم من الطابلو دو ريبارتيسيون اللي ديجا عملنا. يعني لي شارج ديريكت دابروفيزيونمون لابروفيزيونمون هو لاشا. اذا حنايا لا ماتيغ بروميير شريناها بواحد الثمن كنزيدو عليها لي شارج ديالها كترجع عندها ان كو سوبيريور او بري داشا ديالها كيتسمى لو كو داشا. من بعد كتدخل للستوك ملي كتخرج من الستوك كنمشيو نحسبوا لو كو دو برودكسيون. لو كو دو برودكسيون باش كيتحسب لي شارج ديريكت دو برودكسيون اللي هما لي ماتيغ بروميير اللي خرجوا من الستوك غادي نحسبوا بهم البرودكسيون ديالنا وزائد شنو تزاد عليهم لي شارج انديريكت دو برودكسيون. حيت ديك السلعه اللي شرينا لا ماتيغ بروميير غنرجعوا للمثال سوسيتي دو كونفيكسيون الا كان الثوب هو لا ماتيغ بروميير شريتو دخلتو للستوك عملتلو لانفونتير اللي خرج من الستوك دخل البرودكسيون. شنو ديك الثوب باش يعطيني مثلا انا كنعدل لي غوب الكساوي باش نعدل واحد الكسوه شنو كنخسر عليها؟ ديك الثوب اللي شريت اللي عندي في الستوك هو والخيط وإلا كاين دي زاكسيسوار ولا اي حاجه هادشي كامل كيتحتاج كنعملوا له لانفونتير وكيخرج من الستوك يدخل في برودكسيون. اذا شنو هما لي شارج دو برودكسيون؟ شارج ديريكت دو برودكسيون لا ماتيغ بروميير لو تيسو لو فيل لي زاكسيسوار ايتترا زائد ديك الثوب باش كيتعدلوا لي غوب كيخصنا الخياطه يعني لا كونفيكسيون. شكون اللي كيخيط؟ لي زوفريي الناس اللي خدامين اليد العامله. اذا لي شارج ديريكت دو برودكسيون غيدخلوا لي ماتيغ بروميير فيها ويدخلوا لا مان دوفر ديريكت وغادي تزادوا لي شارج انديريكت دو برودكسيون بحال الالكتريسيتي بحال لو ترونسبور لا بوبليسيتي لو لويي هادو كامل سون دي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت كنجيبهم بالطابلو دو ريبارتيسيون عاوتاني لي شارج ديريكت كيكونوا عندنا في لينونسي. ابري لو كو دو برودكسيون كنحسبوا بيان سور لو كو دو برودكسيون كيتحسب شارج ديريكت دو برودكسيون اللي قلنا لي ماتيغ ايتترا. دونك غادي نعملو ديك لو برودوي فابريكي غيدخل للانفونتير. علاش؟ حيتاش ملي غنفابريكي واحد لا كونتيتي ديال البرودوي غادي تدخل للستوك غيكون عندنا في ستوك دي كونتيتي ديجا فابريكي وستوكيين ومثلا فيهم لو بري لو كو ديالهم اللي هو ديفيرون على لو كو ديالنا اللي شفنا دابا. اذا ما يمكنش حنايا غادي نخرجوهم هيداك ضروري نعملوا لهم واحد ليفالواسيون واحد لانفونتير باش نعرفوا لي سورتي دو ستوك دو برودوي فيني اللي غيمشيو يتباعوا شحال غيكون لو برودوي ديالهم لو كو ديالهم كو دو برودكسيون ديالهم اجمالي. يعني انا عندي واحد برودوي فابريكي بثمن وعندي مستوكي بثمن خصني نعمل لهم لانفونتير باش نيفالوي كلشي توتال. دونك مورا لانفونتير اللي خرج من ستوك كنحسبوا له الكو دو ريفيان
دونك دائما حنا خصنا انسيستيو على واحد الحاجه نركزوا فيها لو كو داشا دي ماتيير اشتي لو كو دو برودكسيون دي برودوي فابريكي pour les quantités fabriquées ou le coût de revient pour les quantités fabriquées et vendues يعني انا كنحسب كو دو ريفيان غير اللي غيتباع نقدر نفابريكي 500 نبيع 400 اذا الكو دو ريفيان واخا الكو دو برودكسيون يكون عندي في لا كونتيتي 500 الكو دو ريفيان نعمل فيها 400 نعمل 300 يعني لا كونتيتي اللي تباعت دونك لي سورتي دو ستوك هما اللي غيتباعوا اللي غيبقى في ستوك غيبقى مستوكي حتى تجي الوقت د البيع ديالو ملي غيجي يبيعو غنحسب له الكو دو ريفيان اذا لو كو دو ريفيان calculé pour la quantité fabriquée et vendue le coût de production pour la quantité fabriquée ou le coût d'achat pour la quantité achetée des matières إذا ملي كنحسب le coût de revient les charges directes de distribution et charges indirectes de distribution les charges directes de distribution شنو هما les charges اللي كيدخلوا في la distribution ديال البرودوي اساسا coût de production ديال البرودوي وغنزيدوا عليه les frais de transport frais de livraison frais de publicité frais اي frais اخرين غيتزادوا على les frais ديال لا برودكسيون يعني ابري ليتاب دو برودكسيون شنو هما المصاريف اللي كيتزادوا دونك في هذه الحاله لي شارج ديريكت دو ديستريبيسيون يتزادوا عليهم لي شارج دو انديريكت دو ديستريبيسيون غيعطيوني لو كو دو ريفيان من بعد finalement je pourrais déterminer le résultat analytique شنو هو le résultat analytique le résultat analytique هو chiffre d'affaires يعني les ventes ناقص les charges اللي هما le coût de revient اللي كنقلبوا عليه نصبح حنا كنعملوا الكالكول كنوصلوا لو كو دو ريفيان باش بري دو فونت اللي عندنا هو لو شيفر دافير كنقصوا منه التكلفه الاجماليه بشحال تقام عليا برودوي غنجبر بشحال راسي واش ربح ولا خسر لو ريزولتا اناليتيك واش بيرت او لا بينيفيس لوبجيكتيف ديالي هو انني منين نحصل على هذا لو ريزولتا نعمل له لانتربريتاسيون شنو معنى لانتربريتاسيون معنى ديالها انني ديك لي ريزولتا اوبتوني ربحنا بيرت بينيفيس برودوي رونطابل برودوي ماشي رونطابل خصني نكومونتي هاد لي ريزولتا اوبتوني ونقول لا سوسيتي الا جبرنا بيرت علاش وشنو لا سوسيتي كيسكي conseiller à la société de faire. Il a qu'un bénéfice, c'est bien, mais aussi il faudra augmenter les bénéfices. Ou bien augmenter les bénéfices, car c'est ضروري يعني نزيد في ديك les actions ديالي اللي غادي يخليوني نبيع أكثر ونربح أكثر. إذا هذا هو الحلم أصلا ديال أي entreprise أنها augmenter les bénéfices ديالها. حنا on sait que شنو هي l'astuce prix de vente ناقص le coût كيعطيني bénéfice. يعني لو ريزولتا اللي غيكون بينيفيس الا بغيت نطلع البينيفيس اذا بغيت اوغمونتي لو بينيفيس شنو خصني لو بروميير شوا augmenter le prix de vente ou bien diminuer le coût augmenter le prix de vente est-ce que je peux facilement augmenter le prix de vente non علاش le prix de vente كيحكموا فيه بزاف ديال لي فاريابل شنو هما la concurrence le marché يعني انا باش نربح نزيد في الثمن دبع هذه سي اون ديسيزيون كي ريفوزي اول حاجه حنايا سي با اون جيستيون ماشي جيستيون هذه انا بغيت نربح نزيد في الثمن دبع لا الثمن دبع بالعكس ما خصكش تحادي اولا لو ريسك de la concurrence زائد la confiance des clients الا زيدتي في prix de vente اوتوماتيكمون ما تقدرش تصير كليون دونك باش نوغمونتي لو بينيفيس ديالي إلا خممت أنا augmenter le bénéfice, augmenter le prix de vente. Elle dit c'est la pire des choses que je peux faire. علاش perdre la confiance du client, risquer مع les concurrents, le marché. يعني كاين بزاف لي فاريابل اللي كيتحكموا دونك ما نقدرش نطلع الأرباح ديالي يعني صافي بغيت نربح نزيد في الثمن دبع هذه مره سي اون موفيز ديسيزيون اذا شنو كتبقى الاختيار الثاني هو ديمينوي لو كو باش نديمينوي لو كو مينيميزي لو كو جو سوي با داكور بور مينيميزي لو كو شنو خصني نعمل اوبتيميزي لو كو شي معنى اوبتيميزي لو كو نستغل لي مويان تكنيك اي هومان ديالي او ماكسيموم ونخلص لو مينيموم دي شارج يعني نخرج الوقت ديال الخدمه ديالي لو طون دو طرافاي توب نخرج منه لو ماكسيموم لا ماتيير كو جاشيت ما يكونوش لي فوت ما يكونوش لي بيرت دو كونسوماسيون دو لينيرجي كذلك لي ماشين اللي عندي تاكسبلواتاو افون كلشي يكون الطون دوتيليزاسيون الطون دوبتيميزاسيون اوبتيمال يعني احسن ما كاين في لي ريزولتا اللي غنقدر نحصل عليهم لو كو il sera optimisé donc il sera réduit au minimum de possible كيبقى le bénéfice. Si je réussis à diminuer le coût, le bénéfice augmentera. عندي un produit, prix de vente ديالو 100 dirhams. Le coût, شحال كيتقام عليا الكو دو ريفيان ديالو 60 درهم. إذا البينيفيس ديالو شحال كيكون 40 درهم 40 درهم. مزيان. هنايا je veux augmenter les bénéfices. قلنا
augmenter le prix de vente strictement interdit les limites. Donc, réduire le coût. Je suis arrivé à réduire le coût. J'ai optimisé les moyens techniques ديالي وكل شيء وحصلت le coût de revient رجع مثلا 40 درهم. إذا هنايا le prix de vente عندي premier choix أنني نبيع برودوي prix de vente ديالو يبقى toujours 100 درهم. Le coût de revient ديالو غادي يولي 40 درهم. Le bénéfice شحال غادي يكون 60 dirhams. Le bénéfice, il a augmenté, c'est bien. Deuxième choix. Déjà, c'est une bonne décision, c'est bien. C'est bien. Mais ce qui serait excellent, je vous dis, c'est le meilleur. Et le prix de vente, lui-même, je vais le réduire. مثلا, il a un prix de vente d'Yali, 90 dirhams. Le coût de revient, 40 dirhams. شحال غادي يكون bénéfice donc prix de vente le coût de revient le bénéfice شحال غادي يولي automatiquement 50 dirhams. Donc faites la situation le premier choix هو هذا le deuxième choix هو هذا. Le premier choix il est bien il n'est pas mauvais ولكن هنايا انني نطلع bénéfice ديالي من 40 درهم رجع 60 درهم مزيان بالحق ماشي حسن يكون الا نقص prix de vente شنو غادي يوقع si je réduis le prix de vente نقصنا البري دو فونت 10 دراهم 10 درهم اذا غنبيع اكثر اوتوماتيكمون لي فونت ديالي غادي يتزادوا جو في افوار دي كليون جدادين جو في élargir la part du marché ou automatiquement le coût de revient déjà réduit le bénéfice ديالي كان 40 رجع 50 ديجا الى اوغمونتي وعاد غادي يدخلوا لي يعني بحال اللي غنقولوا هنايا لي بينيفيس غادي نربحوهم طول وعرض يعني غنمشيو في لو مارشي غنكتسحوا السوق بلو بري اللي كي ايتي ريدوي غنطيحوا لي كونكورون غادي ندخلوا دي كليون جدادين و دو نوفيل بار دو مارشي بلس لو كو دو ريفيان غادي يكون نقص وغادي الارباح ديالي غادي تزاد ديجا غير من هنا راه ديجا طلعت البينيفيس ب 10 دراهم احسن ما نربح 20 درهم في لي بينيفيس زياده je vais réduire le prix de vente donc automatiquement غادي تزادوا لي لي كليون جدادين وغادي تزادوا لي المداخل اذا pour l'entreprise هذا le meilleur choix maîtriser finalement le coût c'est maîtriser le marché الا قدرت نتحكم في لي كو ديالي ونريدويهم ونوبتيميزي لي شارج اللي عندي ولي ريسورس ديالي وكلشي غادي نحصل على اقل نسبه ديال التكاليف واقل التكاليف كيخليوني نبيع البرودوي ديالي بواحد الثمن تري كونكورونسيال كنربح لي كليون كنربح في السوق وكلشي ديالي كيكون سو كونترول توتال داكشي علاش هذا هو لوبجيكتيف دو لا كونطابيليتي اناليتيك وداكشي علاش الناس لي جيستيونير le système de management moderne qui se base بزاف على المعطيات ديال لا كونطابيليتي اناليتيك واللي سموها كونطابيليتي دو جيستيون باسكو elle permettra في الاخر لونتربريز انها ترياليزي هاد لي زوبجيكتيف هادو هاد لا ديمارش هادي هي لا ديمارش اللي عملناها اليوم من طابلو دو ريبارتيسيون حتى الريزولتا اناليتيك اي انتربريتاسيون دي ريزولتا اوبتونو هاد لا ديمارش هي لا ديمارش اللي خصها تكون في بالك فحال ملي كنا كنقراو كونطابيليتي جينيرال كنبداو من bilan initial les opérations enregistrées au journal بعد grand livre balance bilan final CPC هاد لا ديمارش اللي كاينه في كونطا جينيرال فحال كاينه في كونطا اناليتيك اللي هي كتبدا من طابلو دو ريبارتيسيون كود اشا لانفونتير كود برودكسيون لانفونتير كود ريفيان résultat analytique et interprétation هذه هي لا ديمارش ديال لو كالكول دي كو ديال كونطابيليتي اناليتيك في لونتربريز اندستريال كاينين ثلاثه د لي كو كود اشا كود برودكسيون كود ريفيان bien sûr في الاخر كود résultat analytique l'entreprise commerciale فيها le coût d'achat, coût de revient ou l'entreprise de service فيها coût de production et coût de revient. هاد les coûts اللي كيتحسبوا selon هاد la démarche, selon les formules اللي عطيتكم. Les méthodes d'inventaire بقاو les méthodes d'inventaire aussi sont des méthodes اللي كيخليوني نعرف l'évaluation du stock ديالي. Les méthodes d'inventaire اللي هما soit la méthode اللي معروفين كاينين en compta analytique هما le first in la méthode ديال le first in first out the first in first out يعني première entrée première sortie ou là last in first out يعني dernière entrée première sortie ou là le coût moyen unitaire pondéré يا اما la méthode next in first out ou là le coût standard هادو كاملين ce sont des méthodes d'inventaire اللي بهم كنقدروا نعرفوا la valeur des sorties du stock ديالنا في la fin de la vidéo كنتمنى نكون كانت المعلومات اللي عطيتكم واضحين كنتمنى ان l'information était claire sur les calculs des coûts كنوعدكم ان شاء الله نعمل ان اكزرسيس من
départ حتى لا fin يعني fait une étude de cas من tableau de répartition كل شيء etc حتى résultat analytique et analyse ديال les résultats obtenus. Je suis toujours à la disposition, à votre disposition. أي تساؤلات أي شروحات زايدين إضافيين احتجتهم أنا موجودة. شكرا. الله يوفق في امتحانات بالتوفيق. الله يعاونكم.